que راكم بيان. بون وي عاودت وليت اللي قالوا ما توليش، اللي قالوا قلعت لا فيديو فرحوا عاودت درت فيديو للناس اللي تبغيني ونموت عليهم. بي دايوغ هادوك الناس اللي فرستري هادوك اللي ميت لا بروميير فيديو من بعد قلعتها كاع فرحوا. مالوغوزمون كو قعدت 2 اور وانا ندير فيها ونهضر مع المونتاج على فين كونت من درتها واحد ما سمعنيش كنت نقول كاع راحوا شافوا لو بول اللي كنت لابسه تاع بول نوار اون دونتيل نورمال كاع يلبسوهم برا دايوغ سون تا لا مود شافوا غير ازميرالدا غانا معليش انا جو فو ريسبكت مالغري كو فوز ات دي فرستري مي تقعدوا مي زابوني وخاصني نحترمكم وخاصني نقدركم وخاصني نديركم شاتكم ما توالفوش بون ما توالفوش حاسبين كاع الناس كيفهم لاهيين ويدخلوا ويسبوا ويشتموا ويقطفوا اعراض الناس و sont faibles de caractère. Mais non, quand on dit Esmeralda Rania, ça veut dire une fille qu'elle a confiance en elle, qu'elle est forte de caractère et de personnalité. Walhamdoulilah ya Rabbi, تربيت على اساس متين. Et ça veut pas dire que شي رامي تكون سيفيليزي ولا شي رامي ندير دي فيديو ولا ça veut dire انسانه ماشي مليحه ولا الحمد لله يا ربي انا قاريه مثقفه متعلمه فنانه وي فنانه نقرا المسرح نقرا التمثيل وغادي نوصل للعالميه. ميرسي لهادوك كاع الناس اللي امنوا بيا سينو هادوك الناس اللي مازال ما امنوش بالقدرات تاعي تو يفيندرا لو جور وين تولوا تصفقوا لي يادرا لا كونفيونس يادرا يا سينو كامل لاحظتوا اني في هذه الفتره هذه جبت شويه على مواقع التواصل الاجتماعي بالخصوص اليوتيوب ما وليتش ندير بزاف لي فيديوهات كيما كنت الله غالب باسكو كاع على بالكم بلي انا طالبه جامعيه وهذا العام عندي شهاده الليسانس تخرج دونك كنت مع البحوثات ومع تقرير التربص دونك اوسي راني نقرا في المسرح مسرح الجزائر على يد عمالقه في الفن والسينما الجزائري اللي هذا يكون شرف ليا و بيان سور ايضا الحاجه اللي ما على بالكمش بها بلي راني نشارك في برامج واعمال تلفزيونيه اللي غادي تفوت ان شاء الله في رمضان دونك كنت اون تورناج اي تو وهذه هي لا كوز اللي ما خلاتش عندي الوقت باش ندير فيديو كاع و بيان سور سون اوبليي سبور فوالا سبور اللي ما على بالهمش انا رياضيه وندير البوكس فوالا دونك وقتي داغي بين هادوما مي راح نحاول اني نوفق بين مجال عملي وبين دراستي بين الرياضه وبين الموهبه ديالي اللي هي تخص المتابعين تاعي بيان سور ديروا مليح في بالكم بلي فوزيت ما فامي نبغيكم ونموت عليكم والله العظيم سورتو في هذا الدومين هذا من دخلت له انا الهدف ديالي من هذه المواقع التواصل الاجتماعي وكاع هو السينما هو الفن تاع الصح ماشي مواقع التواصل الاجتماعي ولكن دخلت لهادو مواقع التواصل الاجتماعي غير على خاطركم باش نكسب حب الناس باش تكون عندي اون كوميونيتي اللي تتبعني واللي تساعدني واللي تشجعني باسكو مالغري تو راني بنت بلادكم ما تشجعونيش نتوما شكون غادي يشجعني حوجي انا والله نروح عند الجيران ونفضحكم نقول لهم طردوني ما بغاوش يشجعوني نتوما المراكا قايمين بالواجب كاع المراكا يبغوني كاع التوانسه يبغوني نزعق ما نسمعش فيكم والله من دخل علينا الكورونا رانا الحجر الصحي كاع العالم راه حجر صحي في الحجر الصحي بلوتو دونك انا اولا من هذا الفيديو هذا نبغي نطلب من كاع الناس اللي راهم يشوفوا في هذا الفيديو ان يلتزموا ويقعدوا في ديارهم عليهم وعلى النظافه يمسحوا يديهم يغسلوا يديهم بلوتو ما يخرجوش الا للضروره باغ اكزومبل انا ما رانيش نخرج مي الا خرجت ابار للضروره باسكو عندي خدمتي الله غالب سي تري اورجون ما قدش نخليها مي جوغ ناخذ حذري لو ماكسيموم جو برون مي بريكوسيون دونك فوالا سي لو كا تاعكم اوسي قعدوا في الدار كاين كتابات تقروا كاين لي سيري روحي تعلمي طيبي ديروها تحسب زعما فاكونس بعد دوك الشيرات اللي زعما باغيين يتزوجوا كاع اختي لوكازيون تعلمي طيبي خلي راجلك تعلمي ديري المطلوع ديري البغرير انا زعما مابقاش نكذب عليكم ولا نقول لكم انا ما ندير والو ولا انا شيره وحده في الدار انا كاين انا وبس
انا عندي تحبس دونك كلشي طايح عليا و vu que لا مامون تاعي تخدم و لو بابا تاعي يخدم دونك غير انا اللي نقعد في الدار. الوغ الشغل تاع الدار عليا، الطياب عليا، الميناج عليا، كلشي. دونك مي نلقى راحتي في المطبخ. نفوت وقتي في المطبخ، ها راني ندير لي كريب، ها راني ندير كاش نهار نحط لكم دي غوسيت هكا في اليوتيوب. تشوفوا حنت يديا كي دايره. ان شاء الله برك ما نرهشكمش عندكم كي نطيب ليسونسيال. قلت لكم نطيب في الكوزينه توجور راني نضيع في الوقت. ها و تفوت غايه نطلق الغنى راني نطيب، ها يدي تحرك ومن راني نرقص. ها راكم عارفين. سينو ابار سا مين نقعد قاعده عندي لا كونيكسيون باينه، ها باينه نهضر معاكم نشوف لاكtualité تو نشوف واش راه صاري في لو موند. سينو عندي الكتابات اون سو مومون راني نقرا في هذا لو ليفر هدايا ces gestes qui vous trahissent. Bon, je vous conseille تقراو هاد لو ليفر. لكاع الناس اللي راهم باغيين يلقاو كتاب انتريسون ولا باش يقراوه جو vous conseille تقراو هاد لو ليفر هذا. هاد لو بابا جاب لي اون سيري تاع لي ليفر في لانيفرسير تاعي. دونك هاد لو ليفر هذا فريمون عجبني، زوج عجبوني. دوك نوريكم دوزيام نهار حوال ترومبلي مي اوزي. لو بروميير ليفر يهضر على الحركات تاع الناس. باغ اكزومبل من الحركه تاع الانسان تقد تفهم اش راه باغي يقول لك. سي جيست كي فو ترايس. دونك واحد باغ اكزومبل يدير ان جيست تفهميه بلا ما يقول، بلا ما يهضر تعرفي اش راه ناوي. و لو دوزيام ترومبلي مي اوزي. الجميع واحد ما عندهاش كونفيونس في روحه، راه باغي يبدا في حاجه ما قدرش يتلونسا فيها. باغ اكزومبل عندها بروجي توجور خايف من لي كونسيكونس، خايف منها. مي تقرا هذا الكتاب هذايا غادي ترفد منها بزاف صوالح. جو كونساي تقراوه وديكوفري وحدكم. سينو ابار سا كاين تاني لي سيري. لا سول سيري جو دي لي شفتها وعاودتها 3 فوا وما كرهتهاش سي بلا حريم سلطان. نموت على هذيك لا سيري فريمون باسكو هذيك لا سيري من تشوفها نون سيلمون كو تاريخيه وتبين لك حيله النساء، التعامل مع المواقف بذكاء، جوغ تعطي لك اون كونفيونس. شوفوا هاد لي تروك هادو اللي ينموا لا كونفيونس في النفس. شوفوا واش غير هذيك اللي خدعها صاحبها راه تبكي وبات تبكي عليه، ما تشوفوهمش هادوك يخسروكم يضيعوكم يرجعوكم بهالل. شوفوا العفايس اللي يقووكم باسكو فوزات مي سور، باسكو نحبكم وربي شاهد بلا ما شفتكم نحبكم ونموت عليكم. وماذا بيا كاع حتى وحده ما تكون بهلوله، كاع تكونوا اقوياء قويات ولا قويات. ليسونسيال كاينين ثاني لي سيري تاع نتفليكس. شفت دراكولا، نموت على هاد لي فيلم هذوما. دراكولا شفت بون جايه اون سيري خفيفه فيها 3 ايبيزود. كاين ثاني سترونجر ثينكس، كاين اوتلاندر، كاين بلاك ليست، كاين هادوما. شوفوا ضيعوا وقتكم فوالا كل واحد كيفاه يضيع وقته. صافي با دير مي نقول لكم كيما هكا تروحوا ديروا كيفي. كل واحد كاين يبغي يرقد، كاين يبغي ما نعرف انا يبغي يرقص، كاين كل واحد كيفاه. دونك انا جي بارطاجي افيك فو شندير انا في ايامي اللي راني قاعده فيها في الدار. دونك فوالا سي سامبل، سوا الطبخ، سوا لا كونيكسيون، سوا الكتابات، سوا لي سيري. فوالا دونك الى عجبتكم لا فيديو n'oubliez pas de partager et d'abonner ma chaîne YouTube. ها تنساو لا شين يوتيوب هي الصح. اتونسيون تنساوني. دونك فوالا والله هاد لا فيديو فريمون راني عيانه مي درتها على خاطر الناس اللي فريمون يبغوني وانا ثاني نبغيكم. ما بغيتش نخليها في قلبكم، قلت لكم بلي غادي ندير فيديو اليوم ودرتها